وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون. اهلا بيكم في فيديو جديد. كلنا شاهدين على الحرب اللي بتحصل في فلسطين، واللي بنشهد ربنا ان ده منكر لا يرضيك ولا يرضينا، وان احنا بنبرأ من اي حد متخاذل مع القضيه الفلسطينيه. طبعا كلنا شايفين الاحداث والاعتداءات. كان من ضمن الاعتداءات والتخريبات اللي بتحصل هناك كان تخريب قوات الاحتلال لكام ذكرى لشخص يدعى ياسر عرفات. انا وقفت لثواني وانا بشوف الفيديوز، انا مين هو ياسر عرفات؟ انا الحقيقه ما كنتش اعرف، والحقيقة ان ده كان سبب ان انا اعرف مين هو ياسر عرفات، وان انا ابدأ اعمل لكم فيديو عن مين هو ياسر عرفات. فيلا بينا نبدأ، يلا بينا. ياسر عرفات اسمه الحقيقي محمد عبد الرؤوف عرفات القدوة الحسيني. هو سياسي وعسكري وفلسطيني، واحد من مؤسسين حركة الفتح. اتولد ياسر عرفات في 25 أغسطس لسنة 1929. نشأ في أسرة فلسطينية، تعليمه كان في القدس والقاهرة. من صغره كان عرفات مهتم جدا بالقضية الفلسطينية والحق الكامل لشعبه في الأرض. كانت حياة ياسر عرفات مليانة بحاجات كتيرة من التحديات والصعوبات، وده طبعا زي ما هنحكي بالتفاصيل. تعالوا نرجع شوية بالتاريخ لحد حقبة الخمسينات. رئيس الضباط الأحرار جمال عبد الناصر وافق على قرار الأمم المتحدة انهم يحطوا قوات طوارئ دولية في سيناء وفي غزة. ده طبعا بعد العدوان الثلاثي على مصر، اللي خلى كل المحاربين والمجاهدين ان هم يبعدوا عن المنطقة دي، وان هم يوقفوا جهاد في الفترة دي. عرفات كان عاوز يجيب فيزا من كندا والسعودية، بس ما عرفش ان هو يحصل على اي فيزا من سواء كندا او السعودية. سنة 1957 حاول ان هو يجيب فيزا من الكويت، وخلاص نجح وسافر هناك وفعلا اشتغل مهندس معماري. وهناك قابل اتنين من صحابه اللي هم صلاح خلف واسمه الحركي ابو اياد، والتاني هو خليل الوزير واسمه الحركي ابو جهاد. الاتنين كانوا صحاب عرفات، كانوا بيساعدوه. ابو اياد زي عرفات راح الكويت في اخر سنة 1957، وابو جهاد كان في الكويت وكان شغال مدرس. وسنة 1960 بدأ ابو اياد عرفات للحصول على وظيفة مدرس لمدة مؤقتة. عرفات بدأ يجمع صحابه اللي جم من غزة للكويت، وبعدين المجموعات دي كانت بتتطور لحد ما وصلت انها حركة الفتح. خليل الوزير، صلاح خلف، خالد الحسن، فاروق القديمي كانوا أول مؤسسين حركة الفتح. الحكاية بالتفصيل ما حدش متأكد منها، ومفيش مصادر موثوقة وضحت إيه هي التفاصيل، بس اللي أقدر أقول لك عليه إن التأسيس كان ما بين سنة 1958 و1960، والكلام ده كان مسنود على مجلة نداء الحياة فلسطيننا. بعد كده كلمة فتح استخدمت بمعنى النصر، وبقت اسم خاص لحركة الفتح. حركة الفتح كانت بتبذل مجهود كبير جدا جدا، وده كان في معاركها المسلحة لتحرير فلسطين. في سنة 1964 ساعد عرفات في تأسيس منظمة التحرير الفلسطينية، والمعروفة بالمنظمة. كانت من أهداف المنظمة دي إنها تعبر عن الشعب الفلسطيني ونضالهم من أجل الحرية والاستقلال. عرفات قاد المنظمة دي وجعل منها صوت دولي بينادي للقضية الفلسطينية. طيب تعالى بقى ننتقل لنقطة تانية أو جانب تاني محدش بيتكلم عنه. عرفات كانت حياته مليانة بالنفي والتشريد. ده مش كان في فترة أو اتنين، ده كان في فترات كتير، وده كان تحدي كبير ليه. وهقول لك تفاصيل أكتر عن الحاجات اللي خلته يتنفي. سنة 1948 تم نفيه من القدس بعد ما حصلت حرب الاستقلال في فلسطين. الصهاينة احتلوا القدس العربية وطردوا كتير قوي من الفلسطينيين من بيوتهم. عرفات وعيلته اتهجروا من بيوتهم في فلسطين، ودي كانت بداية النفي في مسيرته. بعد هزيمة العرب في 1967 إسرائيل احتلت الضفة الغربية ومعاها القدس الشرقية. الضفة الغربية بقت جزء من الكيان المحتل. ياسر عرفات ومنظمة التحرير الفلسطينية اضطروا ان هم يهاجروا للأردن. بس في سنة 1970 واجه عرفات والناس اللي معاه صراع
بينه وبين الحكومة الأردنية. اضطروا إن هم يطلعوا من الأردن في حملة عسكرية اتسمت بأيلول الأسود. بعد ما طلعوا من الأردن راحوا يستقروا في لبنان. سنة 1982 هدمت إسرائيل أجزاء من لبنان في حرب اسمها السلام العاصم عشان تطرد المقاتلين الفلسطينيين من لبنان. حصروا مخيم صبرا وشتيلة، وده كان في بيروت، وحصلت مجزرة اتقتل فيها كتير من الفلسطينيين. وبعد الحادثة دي اضطروا ان هم يطلعوا من لبنان. بعد ما طلعوا من لبنان ياسر عرفات والمنظمة عاشوا في دول كتير زي تونس اللي اتنفى منها بالمناسبة. سنة 1985 حصلت عملية قصف على مقر المنظمة في قلب تونس، ده كان من الجيش الإسرائيلي. كانت عملية عسكرية عشان يستهدفوا عرفات. بعد العملية دي اضطروا ان هم يخلوا تونس من المقاتلين الفلسطينيين، وبعد كده بدأوا يتنقلوا ما بين اليمن ودول تانية، اليونان والجزائر ومصر. كانوا بيدوروا على مكان آمن يكملوا فيه النضال بتاعهم عشان يمثلوا فيه الشعب الفلسطيني. اتفاقية أوسلو دي كانت اتفاقية ما بين الكيان المحتل ومنظمة التحرير الفلسطينية اللي اتوقعت في سنة 1993، وده كان بمساعدة الولايات المتحدة الأمريكية. أوسلو بالعامية هو اسم حي في النرويج اللي هناك تم التفاوض بسرية على الاتفاقية. الاتفاقية كانت بتهدف إلى نشر السلام بين الفلسطينيين والكيان المحتل وحل الصراع اللي دام لسنين كتيرة. فيها اتفقوا على نقاط كتيرة زي تشكيل السلطة الوطنية الفلسطينية، نقل سلطة الحكم فيها في بعض المناطق في الضفة الغربية والقدس الشرقية. كان معاهم طبعا قطاع غزة، واللي كانت سبب ان ياسر عرفات يرجع للأراضي الفلسطينية بعد سنين كتيرة من النفي. بس المشكلة ان أوسلو ما كانتش ناجحة زي ما كان متوقع، ما حققتش هدفها من تحقيق سلام بين الطرفين. المفاوضات بعدها اتوقفت وحصل تصعيد من كلا الجانبين. ازاي يكون في سلام اصلا وانت متعدي على ارضي واخد ارضي؟ انا مش مقتنع بصراحة. في النهاية أوسلو كانت مجرد اتفاقية محاولة لتحقيق السلام بين أصحاب الأرض وبين الكيان المحتل، بس ما تحققش النجاح المطلوب منه، والصراع لسه مستمر لحد النهارده. والحرب اللي بنشهدها الأيام دي على إخواتنا في قطاع غزة في 7 أكتوبر لسنة 2023 أكبر دليل على اللي احنا بنقوله. مع دول ما ينفعش سلام، ما ينفعش أي اتفاقيات أصلا. ياسر عرفات كان قائد قومي، كان بيحب بلده وبينادي لحرية بلده بشدة. ياسر عرفات كان ليه دور كبير في تشكيل الوعي الفلسطيني وإظهار قضيتهم على المستوى العالمي. كان بيشتغل بجهد عشان يوسع شبكة الدعم الدولي للقضية الفلسطينية. بعد توقيع اتفاقية أوسلو اختاروا ياسر عرفات عشان يكون رئيس للسلطة الفلسطينية. ياسر عرفات كان شخصية مثيرة للجدل، كان عنده تأييد كبير من الفلسطينيين وأنصار القضية الفلسطينية في العالم، وكان برضه بيقابلهم معارضين ليه. في أواخر أيامه حصل حصار على المكان اللي كان عايش فيه في سنة 2004، وبعد موته عملوا تحقيقات عشان يعرفوا سبب وفاته. كان في جدل ان هو مات بسبب المرض او التسمم. ياسر عرفات كان شخصية مؤثرة ورمز للنضال الفلسطيني على مدار السنوات. مش ممكن ننسى تراثه والدور اللي لعبه في تاريخ الشرق الاوسط والقضية الفلسطينية. بس كده، دي تكون نهاية الفيديو. لو عجبك المحتوى ما تنساش تدعمني بلايك وتشترك في القناة وتفعل الجرس. اشوفك الفيديو الجاي.